ممكن تروح مثلا اي برنامج بتاع غنى تعمل يعني روح نايت كلاب اللي انت عايزه. لا بس انا حابب السيرك هنا بصراحه. طب وحضرتك بتعرف تغني فعلا؟ وممكن مثلا اغني لك زي الاستاذ علي الحجار. ايه ده بتغني زي علي الحجار؟ يعني تطلع بين الفقرات تغني زي علي الحجار؟ طبعا. بس انا ايه يعني لازم انا كارك وانا بغني عشان اعرف اجيب صوتي. كارك يعني ايه؟ ضحكة المساجين نازل العصافير وطبنها انزال رجلك كلها سكن او اخد منوم يعني حاجه من الاثنين دي او دي. علي الحجار ده فنان جميل. طبعا انا قلت حاجه طبعا. مش عايزين مشاكل يا ابني مش ناقصين. علي الحجار ده حبيبي طبعا وحبيبي والله. ادي اول قضيه. طيب وفي قضايا تانية؟ خلاص بلاش الاستاذ علي الحجار. ممكن اغني زي احمد سعد. احمد سعد؟ طبعا بس ده فنان جميل طبعا رائع. انا قلت حاجه؟ ايوه. بس انا لازم اتضرب وادخل معيط عشان اعرف اغني زيه. عشان تغني زيه؟ لازم اخد علقه مظبوطه قبل ما اغني. ازاي يعني؟ سألت نفسي كتير ما نسيتش يوم على مر. ادي قضية تانية. احمد سعد ده فنان جميل طبعا حبيبي. الحمد لله ما حدش يعرف اسمي. المهم كمل يا حامد كمل. خلاص بلاش احمد سعد. اغني زي محمد فؤاد. محمد فؤاد فوقش ده حبيبي طبعا. قلت حاجه؟ لا انا وهو اصحاب بجد. بس انا لازم. انت معاك موبايله؟ انا معايا موبايل. يبقى كلمه بقى استأذن. اكلمه مين؟ انا ماليش دعوه يا عم. بس انا لازم اعمل عمليه واشيل الحنجره عشان اجيب صوته. ازاي؟ حبيبي يا حبيبي يا حبيبي حبيبي يا حبيبي يا حبيبي انت فين حبيبي يا حلم انا هعيش عمري بستناك واتمناك يفرق عليا صعب وازاي تارة. ايه تارة دي؟ انا مش فاهم. هموت واعرف. في حد بتاع مزيكا يعمل ازاي تارة لكن يقول تارة ليه؟ بيتعب نفسه. ماليش دعوه. انا مالي انا مالي. حامد محمد سيد والراجل بتاع القضايا اللي بيجي في التلفزيون قاعد لنا هنا اهو. عارفينه طبعا. خلاص بلاش اغني زي محمد نور. طيب مش هيعمل حاجه. ده حبيبي. طبعا. ده معاه من الهدايا لقمه خلي بالك. بجد والله. امال ايه؟ ده جاري. بس انا بقى عشان اجيب صوته لازم اتغدى ضفادع. اشمعنى؟ كده لو حبك نار. والله بيبقى واقف كده في البرنامج عادي جدا والمذيع بيقول له داخل يقول له ان شاء الله داخل شرايط بصوت عادي جدا. عامل شريط ان شاء الله جديد نازل مع عوامه باذن الله الفتره اللي جايه. يقول له طب غني لنا منه لو حبك نار. يلا. في قضيه تانية عايز تعملها قبل ما تمشي؟ حسب بقى هتستحملوا كام قضيه يعني حاجه بتاعت. عموما هتوحشنا يا حبيبي. فعلا؟ انت اتاكدت من الموضوع ده؟ انا هبيعك في لحظه. يلا. والله عايز اغني. طيب اعمل ايه؟ غني. بس بص اقول لك حاجه. موضوع انك انت تيجي تشاركنا هنا ونكتب لك السيرك باسمك ده صعب. موضوع تغني هنشوف الموضوع ده. انا ممكن اغني الفيروز بس مش هقلدها. هغني بصوتي عادي. ايه رايك؟ ده اهم حاجه. انت عشان تتميز ما تقلدش حد. يعني انت غني بصوتك اي اغنيه من الاغاني الحلوه. تغني الفيروز؟ اغني لك الفيروز. غني يا سيدي. نسم علينا الهوى من مفرق الوادي يا هوى دخل الهوى خدني على بلادي. ايه سارق مجهود الاخرين ده؟ شاكرين قوي يا حامد.
برضه هتوحشنا يا ابني. عموما انا هروح البيت منتظر ردك على السيرك ومنتظر البوليس. فرصه سعيده. مع السلام السلامه. عليكم.